التخريج وبدك تتمكيجي في البيت؟ تعالوا نعمل look في منتجات رخيصة من بلادنا. أول خطوة جل حواجب تعملوه كثير حبيته، بتعملوا هاي الحركة وبعدها هيك وبعدها قطن الذنين ومنمسح البقايا. أهم إشي مرطب قبل المكياج. إذا بشرتك دهنية نقطة بودرة قبل الميك اب، وإذا بشرتك ناشفة primer بعطي لمعة من لوريال. نوعين foundation بنصح فيهن، هذا لبشرة كثير دهنية وهذا لكل أنواع البشرة. اسفنجة غارقة وندمج، شايفين كيف؟ concealer لوريال إذا بدكم تغطية كاملة، ليكم أحلى. bronzer كريمي أو concealer درجة غامقة أو هذا من بيوتي كير، وبنبلش نحط هون عشان نحمل وجه شوي هون، وبندمج لخط الشعر وشوي على أنف. cream blushes من سكارة وبتحطوهن هيك. كمان نقطة concealer في هذول المحلات وبندمج. أهم خطوة تثبيت powder الميراج من جيد أو ال loose powder من كيكو ميلانو. بنثبت أول إشي ال concealer، بعدها بنثبت كل الوجه. bronzer سكارة في نفس المحلات اللي حطينا فيها bronzer كريمي. بلاشر فلورمار رقم 54 وفوقه 40 عشان يعطي لمعة. وإذا بتعملوا كل هاي الخطوات رح يظل المكياج من الصبح لليل.